كيراتينايزد stratified squamous epithelium. اما المنطقه اللي قدامكم الكبيره ديت اللي انا ماشي فيها كلها ديت اللي بيسموها الديرمس، اللي فيها سويت جلاند، سيبيشس جلاند، اللي فيها الهير فوليكل اللي هي نهايات الشعره. شايفين في شعره موجوده هي لسه ما طلعتش لفوق، بيحصل لها ابورد او اوتر وورد كروس، تطلع لفوق كده زي ما انتم شايفين دي متصله هي. يبقى الشعر كده بيجي من هنا كده ويقعد يطلع لفوق. طفل صغير لسه الشعر موجود تحت ما طلعش بره، كل شويه كل ما يكبر الشعر يقعد يطلع لبره، ينبت لغايه ما يطلع لبره. ايه ده؟ لا ده اسمه كيراتينايزد ستراتيفايد سكويموس ابيثيليوم، ده سين سكين. دي الابيديرمس، دي الديرمس. والمنطقه اللي تحت قدامكم الصفرة ديت هي سبكيوتينيوس فات او السبديرمس او الهايبوديرمس. هي دي الفاتي لير اللي موجوده تحت الايه؟ الايبيديرمس والديرمس. الناس بتصور عملي دلوقتي، اكيد بعمل ريفيجن عملي اهوت عشان الناس بعد ما اخلص تتفضل. سين سكين اللي هو ايبيديرمس، او تجاوبوها بمعنى تاني تقولوا نون كيراتينايزد ستراتيفايد سكويموس ابيثيليوم. ديرمس سبكيوتينيوس فات او هايبوديرمس او سبديرمس. ادي الاير، اوتر او الاوريكل، اكسترنال اوديتوري كانال او اكوستيك كانال، ميدل اير، وبيبقى هنا الانر اير، هنا انر اير، هنا ميدل اير، اوتر اير. ده بالنسبه للاير. نبص عليها على الرسمه كده اهيت. ادي الاوتر اللي هي الاوريكل والكنال، ادي الميدل، وادي الانر. الانر اللي هي الكوكليا والسيمي سيركولار كانال. ده السكين اللي انا شرحته، الايبيديرمس والديرمس والسبديرمس او الهايبوديرمس او السبكيوتينيوس فات. ده بتاع التاتش. النوز دي بتاعت السميل، الاير دي بتاعت الهيرنج، الاي دي بتاعت الفيجن، التانج ده بتاع التيست. دي الحواس الخمسه. اوصل للمخ. فرونتال، بارايتال، تمبرال، اوكسيبتال. ابص بقى من جوه. لو انا فاتح المخ ده وببص من جوه ده الليمبك. اما من بره العلامه على الاخضر دوت الفاتح دوت اللي هو السيربيلم، ده اللي اسمه السيربيلم المخيخ. اما العلامه هنا على الداينكيفالون اللي هو الثالاموس واخواته. طيب بعد الابيض ده وقدام الابيض ده اللي المنطقه اللي انا مشاور عليها بايدي دلوقتي، ده البرين ستيم. البرين ستيم عباره عن 3 اجزاء، ميد برين وبونز ومضله اوبلونجاتا. فين البونز؟ ادي البونز. يبقى مين اللي فوقها؟ ميد برين. مين اللي تحتها؟ مضله اوبلونجاتا. يبقى المنطقه ده هي لو انا شاورت عليها دي اسمها برين ستيم. البرين ستيم 3 اجزاء. اعرف اللي في النص، اللي في النص ده اسمه بونز. اللي تحته ده يبقى ده المضله اوبلونجاتا. واللي فوقيه دوت يبقى ده الميد برين. يبقى في فرق ما بين الداينكيفالون والميد برين. الداينكيفالون اهوت اللي تحت الاصفر، اما الميد برين اهوت، والبونز اهيت، والمضله اوبلونجاتا اهيت. يبقى انا عرفت هنا البرين والبرين ستام. امال فين السباينال كورد؟ السباينال كورد اهوت. لما اكون عايز اشاور عليه اجيب حاجه زي كده واقول كده فين السباينال كورد؟ هو ده السباينال كورد الابيض ده. شايفين قدامكم 3 علامات، مضله اوبلونجاتا، بونز، ميد برين. اللي وراهم اللي عليه علامه ايه؟ هو ده السيربيلم. اللي فوق الازرق ده هو ده الداينكيفالون، ده الفرونتال لوب والبرايتال والاوكسيتال زي ما انتم شايفين قدامكم. دي النوز اللي فيها السميل، ده التنج اللي فيه التيست. كده انا خلصت.